أمازيغيتي من هذا المكان. المكان هذا هو يمثل العدالة. يعني باش نحي هذيك اللبسة وهذيك الكماشة تاع الزواوة والمسائل. لا لا روح روح. لا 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 وبلاد القبائل أو منطقة القبائل عضو أساسي في الجسم الجزائري.